ويخليك، والله يجعل ابوك في الجنة، في ذمتي انك ما قصرت، وراعي وقفه وراعي الله يرحم والديك ويجعل والديك في الجنة. علومك غانم معي، والله اني شايف اليوم كم حاله وقفت معي فيها، والله يجعل ابوك في الجنة. المهرة بن سلمان جعل ابوك في الجنة، وبيض الله وجهك ابنت الرجيجيل. اتش جعل امك وابوك في الجنة اللي ما قصرت، والله يبيض وجهك ويرحم والديك. سبرنت بيض الله وجهك. كيو حي والله عينك. التميمي واحد، نايف، ابراهيم اللي كبسوا اللي عندي ضيفوها كلكم، والله يرحم والديكم ويجعل والديكم في الجنة. ما شاء الله. اسمعيني. لبيك. لازم تسحبين دي كلها على خشمي، ولا تعطيني حساب احد. اي اكيد. ولا اي شيء في الحياة. اي واضح. عادني انا بتواصل معك ان شاء الله باذن الله، ولا تعطين اي احد يقول لك انا بزين لك احط لك، لا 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 لا، ما فاهمه الوضع كله يا سعود. جعل ربي يخلي لك عجيزك يا ابو محمد. اللهم امين. والله ما نبغى الا الدعوة. يجعل السعادة حليفة وجهك وين ما رحت. جعل ابوس. ولا تنسين عبد الله بن مرداع. راسي ابو مرداع، ابو مرداع. والله اني داري انك حزامي اللي ما يرتخي، يا ما ارسلت عليك ما قصرت. لا دعيتي الوالدي فلا تنسين عبد الله بن مرداع. لبيه. ابو مرداع لا تنسينه من دعاويس. جعله في الجنة. ايه جعله في الجنة، الله يكتب اجره واجره، والله لا يحرمه من الاجر ان شاء الله. اللهم امين، ويجعل والديه في الجنة ويرحم والديه ان شاء الله. يا من الغنى. وتخيل لا تنسين، تخيل كلهم ادعي لهم الاثنين. جعل ربي يمتعهم بالصحة والعافية إن شاء الله، ويجعل السعادة حليفة وجيههم، والله لا يذيقهم لا هم ولا غم ولا مرض ولا فقدان يا رب العالمين. اللهم آمين. اللهم آمين. هذا العشر وما بين أذان وإقامة. جعل أبوه في الجنة، وادعي لكل داعم دعمس، لأنهم هم اللي دفعوا وهم اللي حطوا، ولا أنا ما غير هايط عند الشاشة. والله ادعي للرجال اللي وقفوا معس، والله العظيم. يا من الغنى، جعل ربي يرحم والديهم ويشفي مريضهم ويخلي لهم شيبانهم، ويجعل ربي يخلي لهم عيالهم يا رب، ويجعل بالنسبة يخلي له يجعل السعادة حليفة وجيههم وين ما اللهم امين. واما بالنسبة خالد هذا لازم اقابله ولا برسلكم عليكم الجوال في محلكم.